بالنسبة للمكونات عندي جوج ديال الدجاج يعني متوسطين الحجم، كنغسلهم مزيان وكنستقطرهم من الما، كنضيف واحد القبضة ديال القزبر والمعدنوس، عندي لبن ليمونة مصيرة ليمون مرقد، عندي معلقة ديال سكينجبير، معلقة ديال الخرقوم، معلقة ديال العطرية ديال الدجاج، وعندي معلقة ديال الإبزار الأسود، عندي القليل من الملح على حسب الذوق، وعندي واحد العصير ليمونة حامضة. وكنضيف 5 ديال الفصوص ديال الثوم اللي حكيتهم، عندي معلقة ديال الهريسة، عندي معلقة صغيرة ديال السمن، جوج دويمات ديال الزعفران، عندي هنا واحد الكاس ديال الماء، وغادي نخلط التوابل ديالي مزيان مزيان حتى كيتجانسوا مع بعضهم، مبقاوش حتى كتولات ولا حبيبات. شرمولة كتجي بنينة بزاف وكتجي هائلة، والدجاج كتجي فيه واحد البنة وواحد اللذة ديال الدجاج ديال الأعراس، تماما كتجيو بحال الأعراس. من بعد ما كنخلط هاديك التوابل مزيان كناخد الدجاج وكنبدا نتبلو مزيان، كندخلو ديك التوابل في الجنيبات وفي ما بين الفخاد واللحم والداخل، يعني ما كنخلي حتى شي بلاصة، كندوز لها ديك الشرمبولة مزيان، كنمرمدها مزيان في هاد التوابل هكا حتى كتشرب مزيان. كندخلها مع الفخيدات، حنا كناخد واحد السكين وكنثقب في هاد الطريفات ديال الصدر بشكل طولي، كنثقب مزيان باش كندخل هاديك التوابل باش كيجينا الصدر بنين وكيجي فتي، كنطرطقها من الظهر باش ما كتفرقعليش فهي كطيب، نجملها الرجيلات على هاد الشكل هذا. كناخد الدجاجة الثانية حتى هي بنفس الطريقة، كنشرملها مزيان وكنسدلها الرجيلات وكنخليهم في هاد الإناء ليلة كاملة باش كيجي الدجاج بنين، ضروري ما نخليوه ليلة كاملة. هنا كناخد واحد الطنجرة غادي نحط فيها الدجاج على الصدر ديالو، لأن الصدر كياخد لنا الوقت في الطياب، ممكن نضيفوه في طنجرة ديال الضغط يعني أو في طنجرة عادية، وغادي نضيف هاديك التوابل كاملة اللي تبقات لي في هاد الإناء كنضيفها على الدجاج وكنرجعو فوق البوطة يطيب، وكنخليه مغطى غير يعني ما كنغطيهاش كاملة باش ما كيتفرقعش الدجاج. من بعد ما كتبدا تغلي كنضيف 4 كاس ديال الزيت وكنضيف واحد 2 بصلات، ملي كنخليهم حتى كيغلي مزيان كنجيبو القطيب وكنتقبوه مزيان باش ما كيطرطقش باش كيخرج منو داك الماء الزائد. هنا من بعد ما طاب الدجاج كنحيدو بكل سهولة، يعني كنجبدو ما كيتهرس من حتى شي حاجة وكنخليه على جنب. بعد كنضيف هذيك البصلة اللي تبقات وكنخليها تشحر مزيان، من بعد كناخد واحد شوية ديال الكبدة والقناص اللي عندي كنقطعهم بعد ما سلقتهم وكنضيفهم لهذيك الدغميرة وكنضيف عليهم الزيتون وكنخليها تشحر على خاطرها حتى كتوقف في هذاك الزيت ديالها، حتى كيبقى غير الزيت وكتنشف تماما من الماء.